صوص؟ ايه باكله. بدهم مي، بدهم مي. يلا يلا بص العب معه. حلو. حلو؟ ايش هذا؟ ليش هيك تضرب؟ ما تضربه حرام. يلا احمل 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 اثنين احمل الثاني، احمل الثاني، احمل كمان هذا. شوف حلوين. شو بتسوي؟ يلا حرام حطهم، يلا حطهم حطهم، ما تشد عليهم، حطهم خليه ياكل، خليه ياكل حرام. احكي له يلا كل نمنم. يلا حط الثاني، احكي له كل نمنم.